ساهرا بمسرح الهواء الطلق بالعاصمة بمناسبة إحياء ذكرى 57 لعيدي الاستقلال والشباب. وحضر الحفل جمعا غفيرا من الجمهور حضروا من مختلف ولايات الوطن للاستمتاع بمختلف الأغاني التي قدمها لهم الفنانون. متابعة في أول ميكروفون لسامية سماحة ممرة. نشكر قناة النهار على التغطية الطيبة والرائعة بهذه المناسبة تاع عيد الاستقلال. نقول الشعب الجزائري عيدكم مبروك، كل عام والشعب الجزائري بخير، كل عام والجزائر بخير. الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء. حفلة شابة فيها بزاف les artistes، الله يبارك، ولا غير جازت شابة بزاف، شغل مع 5 juillet ولا غير شابة مليحة. جينا من البليدة، جينا على جال مازي ونستناو في مازي ونديروا لها الرويد ورانا فرحانين بزاف. جيت الحفلة هذه abonné في ال page، عرضوني، جيت حفلة bien top top. جيت من سوق هراس، نوجه تحية للناس سوق هراس وناس Alger. حفلة روعه، اللي يحب يجي هنا. بمناسبة 5 جويلية عيد الاستقلال والشبيبه، اليوم رانا هنا في théâtre Verdure، حفل مميز، وجود اروع الفنانين هنايا، style الراي، حاجة شابه. نتمنى ان شاء الله شبيبة تكون دائما جزائرية في تطور وازدهار.